de فقير علي أستاذ إكس بروفيسور ديدوكاسيون فيزيك كما سي إعدادية الوحدة، من بعد ثانوية الوحدة ليسي كوليج النور، مدرب كرة القدم، داري دبلوم بي كاف، زريحان دبلوم مصر الألمان، ولكن نوريكي أومولوغي بارا لا فيدراسيون. دو توت فاسون نستافدكيش واخا وريكي أومولوغي واحد لا فيدراسيون. تأثير في مدينة تيزنيت، تأثير على مدينة تيزنيت لن تقيس المسائل الفلكيين ولا النهو، لأن ما يمكنش تسيع كلشي تلوح في تسقا، لن تقيس تغوصي الفلكيين. أي اللي يعجبني كأنه قوت المؤطرين بعدا، قوت المؤطرين ما يتطرون أنه دار الفئات الصغرى الدريت اللي نقصودا ديالي نماس والزنيق هدرت نطنز المؤطرين، واخا يخصها التكوين سلولي، خصها بنادم يتكون كاع سميتو هادي تحسن المردوديه سميتو التعامل نسد الطفل، التعامل نسد اللعاب، التعامل نسد المسيرين، التعامل نسد الجمهور، غايد سميتو يخصها ايلي غايده في نسكريات الجمعيه اسمها الجمعيات مدربي ومؤطري كرة القدم بتيزنيت، أنه نتساهم بعض المرات في تأثير المدنات الإيرانيين، تأثر في تأثر الشباب على كرة القدم في تيزنيت. التأثيرات يطفى غايلين يطفى الشروط نس باينت. أولا وقبل كل شيء أتكت إنساني، ثانيا أتحمل اللي تسكرت، ثالثا أتقبلت أي واحد واش كدارك أريسيكيل تأثيرنك يخصها تقبلت بصدر رحب، تقبلت تفتسي اللي سكيل تعامل ديتك اي واحد بنادم ما دوريش كنحاول ما امكن ادوريش كان الوجهيه مثلا تاثير نص دا سميتو التاثير دوريش كان الوجهيه مثلا تاثير نص يحاول يسحبب كره القدم، تسحبب الناشئه، تسحبب الشباب. دا راه دوحس المجال التكوين التاثير الكبار، انه التاثير الكبار هادشي دارس حتى انت سميتو دارس الشروط نص، دارس المسائل نص، ما امكن حاولت ما امكن عافاكم بزاف تفكروا في النتيجه، تفكرت التكوين، تفكرت امس لو جو اللي سالتيني افون لو جو لون جو، سيتادير نتفكر حمس لكيفيه اللعب قبل نفكر في النتيجه. دارت شكرح المؤطرين تزنيت لان تقوم نسيال الدور اسميتو كان مهم، لان ما الا نمس التربيه الطفل لا الاسره اي الدرس تيلي المدرسه ما الا نحكرت الا كيسو الزنيق ما تاثر، ما كيس تاثر، ما كيس تاثر من الجمعيات، كيس تاثر المؤطرين اللي لا ندير الجمعيات باش نسكر يا اسميتو يا المجتمع يا اسميتو يا الساكنه لمدينتنا تنقي، نحاول ما امكن ان نسحيد الشباب هذا المسؤول الزنيق. فيما يخص الفئات العمريه كليسني هو انه حقي هاتي نسكر التكوين، لان الجل الاطور جل المؤطرين اللي نتناقش بعض كان نتفق انه التحكم نحي بوينسن، التحكم في بوينسن النتيجه الماتش، ولا التحكم في بوينسن في اللعب يساسيفا باش يجريش المرحله ياضني يجريش الفئه ياضني. غايدي قال المشكل حدانا هو انه نحاول ما امكن ان هادشي وماشي الفريق هادسيكيل حيوصل لحد، ماشي ليكيب هادسيكيل حيوصل لو ماتش، هادسيكيل اللعابه تسلك بحال الفئه ياضني يتحسن، حلميني ما يجريش لي كادي، يجري لي كادي لا يجريش الجونيور، يجري الجونيور يجريش السينيور، غايدير خصها ريق المهم حدا بحال ريق الهدف، ريق لوبجيكتيف التوريك انه هو كلاسي عن كي برومي حل الفئات، سي غير كلاسي عن برومي في الفئات، يحاول كيوحش الشامبيون الفئات عرفتي زعما وري اللي كان انما النتيجه تلعب دور تسمى النفسيه اللعابيه ورات النكر ما ورات كحدار المؤطر ورات درست في الوزن اللي راهي في التكوين اما وصل للمرحله هذه. سولح في المدرسه، سولح انه الطفل
هاتي من بين سميتو المسائل اللي احتجت زيان زود غروم زود امان زود تصن زود غير يقات اللاعب لا بتاعش غير هذا رجعت الفئات العمريه نظني انه دار نحت زنيت دار نحيا الخزان يقود من الشباب خصها غير سن في الوقت نستغلها. هاد المرحله تقال المرحله المراهقه خطات غيلا انه المؤثر خصو يفهم المراهقه تحاول التيامزنيت التيامزمس يحمل التيران يحمل كرة القدم ديال المسألة لا الشرح غير تسنت ملي كتنسن المؤثرين شحال وهو واحد يورينا وين اللي تيندير كان ينضدند اللعابة ولا الأطفال اللي تيندير كان ينضدند يورينا غاش كواسا يرينا اللعب يرينا الناس كينستيران الفئات العمرية نظني هاتي احتاجت يت المعامله يظني في شكل المعاملين المراهق هاتي وتكيز المعامله من الطفل المراهق. اما في تسقال المدارس هي المساله ستين ويدني وينس المدرسه هاتو تكي مركز التكوين المدرسه هي الاطار اللي سني تشكى الطفل اكيس يمكير الاطفال جوجنتني يفهم المؤثرين اللي فهمن الفئه العمريه اللي فهمن المجال اللي فهمن سميتو لي بوزوان زعما الحاجيات من الطفل زوج بوان اكيش نسي لاعب كره القدم اختار سميتو ميلان وهو انه الطفل لما يصل للمدرسه ما يقان دور المدرسه وهو اي سن اكايونس داتنس السن ما يقال له قدام تيغدينا في لا تسكت فاسيد تسكت تصبح يسن لو كورنس يسنافوس فاسي يسنافوس البعض نتكلم الثالثي الدري مزين افوس فاسين ني تسال لافوس فاسين كيلا ظلمه حقيقه رستيني ثلاث المساله وهو اسماس لي في دماغ اوتوماتيكمون الدري زوج عايش نقول حلمري دونك المسائل فاكل انه تكيش ولا نسيكيل الدري حقيقي ما يسيكيل اريد تمكير جيم دوكا جوجنتي سيتادير تلقى اجتماعي اللاعب راسي هكا بعض المسائل حتى الريانس حتى التكوينس اللي راه يسولف يعيش كوصل نصل الكورس ديال المساله الثانيه حقي انه المدار التعليم هذا كيشي تكويش الطفل يتلمو دي كودن امس القاعه الدرس حتى تلقى من بين السلبيات اللي من يحكي امس التعليم تصور انه الدري المراهق اما اللي شاري يشكر ساعتين من التربيه البدنيه ولو يشكر 4 سوايع في الجهه المستثمرين المحليين نيتمازيرتنا ارتيني حنكي السؤال اللي يطرح لنا علاش وراه تستثمر لمس الجانب الرياضه نكر تقترح هي الاقتراح انه المجلس الاقليمي المجلس البلدي انه تسمون ميدنات ناقش نديت سميتو شكرنيه مائده مستديره باش ناقش نظرا نقص الرياضه بصفه عامه ندرس الرياضه بصفه عامه على الاقليم ماني كتستنين ماني كتستنين خدمه الجمعيات هاد يزدي سكر نتا الدور حتى تستني ما سكر يا الدور يظني بلا الدور اللي قال سميتو من سن اون سي كونسير لانفراستركتور زعما البنيه التحتيه تناقص بزاف لان نسمع قل تناقص بزاف دابا نسمع قل انه عدد السكان اللي احتاجني فيها ماشي جوج ديالي انت غير هاد ما يتشفتيت لحيت نيت البنيه التحتيه وهو انه سكتيتي انه لو فوتبول دو لا كره القدم والزنيق نتسوكت هذا حتى كنلعبها اللي ما يقال السبب اللي حتى كنلعبها فولكيني اشكون غيني اللي المؤثر لادولت اللي راه في لا صفر دا يشكر غير كيلعب صغير الدراري حتى في الحلي وبيونس الدراري بدا يحاول سختي ماشي الجانب هذا اللاعب الزنيق هذا يحطها في الدورنس ما يحجيو ربي لانت سميتو لا لانفراستركتور يقولن تكا سميتو تلقى مفتوحه تنورزم في حدود من كريقات الشاب كريقات المواطن كيس يمارس اللعبه اللي راه
هاتي حريد رانا في المواطن بعدا يصلح يبينش، يصلح لي يدرس، يصلح لي مدينتنس، يصلح لي المجتمع، يصلح لي الانسانيه. دونك لافراستركتور هاتي تدرس تطالب مثل سميتو الميدن اللي سالاني انت ما زرت من السلطه، من الاعيان، من الممثلين السكان، من سميتو الحكومه، انه ترى العقل الجانب هذا الانفراستركتور، لان تدرس غير نفهم التفا غير كليسان التيني يلاه نسكوش حضور البولا ما قالناش كوش حضور البولا دريت مساكن لحسن ما حدش كوش ارتجون يخفى يحضروا حتى فوق غير يحط لا البولا والزنقه كيش كوش نجمعن، لانه وريات اللي ربينا في الرغبه اللي كان بدنيه، اللي كان نفسيه، اللي كان سميتو اللي كان معرفيه، انه تفيا المجال هي سميتو هي الملعب إيكا خاص سميتو الحياد باش نقيس تمكن الشباب كيس فرغن سميتو الجانبا تفرغن الطاقة اللي درسني لهم، سواء طاقة إيجابية ولا طاقة سلبية، لأن الطاقة السلبية تفرغ أدور تفرغ في الإنسان يظني التفرغ يحشو تحت كنتو تتشجع هتفرغ الطاقة يعني. وكان حتى هكذا نتعامل حد الانسان زوج نكي سيات الطاقه يظن كان ايجابيه. فيما يخص المشاركه النسويه استجدت اسبتو الرجاليه مثلا غايلي مثلا الواقع غير تينيح وتقدمت، لان خصنا على كليسنيتنا سميتو خصنا حنا المرافق هادي قلت يخصيات المساله انه ميد نيضن خصها نكرم هادشي الجمعيات يظن هاتي كاع ضد انه هادي شكرا كاينه هاتي خصها تيلي غير الجمعيه تتاثر اما سنت ما زرت يا الجمعيه وهاتو يمكن اي تاثر يا العدد يكون الفتيات نزر مثلا انه تلا الفرقه الفلانيه اكس كيب السلاح درت السلاح بلي كاديت لي جونيور لي سينيور مش 18 مش 18 زائد 18 8 36 زائد 18 والسلاح الحساب بزاف من نوع 18 يظني بحال الفئات يظني يشكوشنا مثلا غايل ورا تحركن وسلاميه ورا تمارس نيه الرياضه اللي راسنتي في سميتو اللي راسنتي يات الحياه كان سميتو سعيده ديال الصحه اللي سرات تمتع عند الصحه نسنت تمتع عند الدرس تمتع عند المجتمع الصحيان دادور سجلنا يفتون السبيطار ولا فارماسي هاتي هو يعجبو ربي تنيتي وضبيبها تريني حتى ريت نيرفاي وتجيت لك اليانس يحتنيتي لو فارماسيا هاتي حتى تريت نيرفاي انت اللي سجل لك اليان كي تديت توفيت الدواء وكاينكش الممارسه دغيا دافع سجلتي لا فرانستركتور باش تستافد تفرخين يظني تستافد النساء يظني نمس الممارسه لكره القدم. فيما يخص الجماهير التيزنيتيه كانت نبدا تحترم علاش؟ لان ارسجل المصلحه لكره القدم التيزنيت ولا تساو كرة القدم عامة ولا كرة القدم الفرقية ولا حتى لأن إلين قسميتن رسمتيني حاضر تحجر يقويانون إيريات الجمعيات كلها تنتزنيت لأن تكونت تروانت مازيرت الصعود اللي تطمحن سميتو الجماهير التيزنيتية هاتي راه ديالك العمل مانيكس العمل راه ديالك التكوين نلعب راه ديالك سميتو الجانب المادي عاون سميتو المستثمرين المحليين راه ديالك الجانب الممثلين السكان يحساهم حتى الاثنين راه ديالك اللعابه يحجتهد انه هاد السيمغورن تمازيرت نسن كل وين المراحل وين سميتو العناصر كانت مهمه والعنصر اللي كان مهم التيني حبي راه تيوري كانت الجماهير خصها تحاضر تحت التيرانات ماشي غير التيرانات تشجع ولو المينيم ولكن تشجع الكيفيه اللي كان دابا
المينيموم ولا لي كادرو لو جونيور من جميع الفرق نتزنيت خصها تشكل جمهور تشجع سياسه التشجيع كان اخلاقي كان تربوي. درات من ناحيه المساله راه تساوح فيها الجانب الريزينغ ميدنا دار اسميتو وراه الفتوح العام اللي حنحقق الصعود ترحيب اللي يسكن رحب نسري سياسه الكيفيه ديال اللافته سميتو المهم تيلاقيت ترحيب بالمدرب على ايدو فقير دارت نتشكر حقي ساهم نيات المساله ساهم في سياده القضيه انه بدات ديبلاصين الفرقه وراد سميتو زريحت ديال سميتو وجدت الناس كان الصداع على احترام محليا لا حماس الملاعب سميتو الفرق المنافسه غاكودان بدا تديبلاصين بريد درت سميتو الصعودان 2008 وجوج كيصغي كان واش كانت هي المساله انه الا المكتب يقال اللي دار الدرايه تسير للجمعيه الرياضيه عرفتيني الجمعيه الرياضيه شكون الجمعيه الرياضيه قلت الجمعيه التنمويه الجمعيه الرياضيه تلقى كريقات لحد 6 ديال الاثنين تبريباريتي لحدان يكمل لحدان تبدوتي نتا تبريباريت من الاثنين لحدان سميتو يلي سميتو كيسني حق الجمهور ديالي بعد ميدن سميتو حقيد وراد تفتح اللعاب كاع محلي يساهم سياسه الكيفيه وراه تصوار غيلا دريك ناحيه المساله تفتح المرحلين تفتح اللعابه من كسل الحضور مسرح التدريب سياده الشغف سياده سميتو سياده الحب للفريق وريت تصوار درت منها انه انا راه بالعقل سروانت مازيرت كون يصبح ربي عافاكم المسيرين من جميع الفرق نتزنيت ولا الاقليم نتزنيت فات الاهم فات المهم سميتو الاهميه ويس نتمازيرت هاتي انت يقان كلشي هاتي ما يمكنش ويس نتمازيرت يخسر يفقد صباح ان ريزيكيز يفرح عرفتي انت فاتي النيرفي لان يسن انه خصها يبذل المجهود يقول لحد النياضني دا سميتو ديال المساله عرفتيني انه عافاكم خصها الفرق نتزنيت كلتنت ايلي ادمونت ادشكوسنت زرنت من طريقه اسرت لي اون سيغتان كورديناسيون سميتو كوردوناسيون ماستيغان هو التنسيق كراتسنت نسقنت ماني كاساس مقولنت الافاق كره القدم لمدينتنا درتيني انه ماشي غير حنا مدينه زنيت درتيني انه يمكن الدمون الفرق الاقليم يلي نتنسيق كراتسنت ماني كاسر سميتو ماني تصور انه غيلا لان سنات الفرق طافنت المينيم ختيني غادي رغم انه المسافه قربنت علاش كله نسكر لي مينيم نشكر كله اللي كادر نتلعب دكراتنا نسبق في الشبانات سميتو نفاس الفرصه للممارسه تيقول يخصها اللعابه يتلعب 24 ل 30 مقابله بعد حماس المينيم غير كان الكاضي اللي جونيور خصك كيسي لعبه 30 مقابله علاش هادو النسكريات الكيفيه سميتو نمون علاش هرمون الفرقيه ديال السكرنتيه خدت لي ماشي جمعيه شراكنيح يا الفرع هو اللي ماشي الفرع عصبات سوسن ما سنتنيت علاش سي كورا تني حتى نمرتي الصفحه سميتو جمعيه الدراري لكره القدم دار تشكر كل ميد اللي يعاونني نمس المصارين على اساتذه ديال اللي يكونني حمس المكونين نمس الجانب التأطير لكرة القدم مس العصبة مس الفيدراسيون مس التكوينات سورتو الجانب غير الاسعافات الاوليه دار تشكر الجماهير نتزنيت اللي تقبلني صغي كاد اللي كيح تحاول انه ادمز الجانب الايجابي حداري دارتيني حتى نميرتي لجميع المتدخلين في كره القدم من الجمهور من اللاعبين من الصحافه مرتوح من سميتو من سميتو الممثل السكان من جميع المكونات المجتمع